عمار اللبابيدة 031 G5 استوديو. اقسم برب الوجع ما عم يفارقنا، كل ما حاول اني اصرخ ما حدا بيسمعني. المستقبل عم امشي وشكله كتير طول، شو اللي بيمنعني اني انجح مثل الاول؟ لما كان عندي عقل نظيف ما موسخ، لما اكون قادر انسى الماضي يلي ترسخ بعقلي. يا ربي ارشدني ساعدني، انت وحدك بتعرف شو يلي فيني فدلني. حاج بكفي هالظلم بكفي هالحزن، بعرف انه ببعدي عنك رح ضلني جوا السجن. عدوا 5 سنين وهالأزمة لسه فينا، بنهار شخص يموت والله نحن اكتفينا. اكتفينا من حمام الدم من هالقهر اكتوينا، حتى وقف الإحساس نزل الغضب علينا. يا ربي دخيلك بترجاك تحمينا، ما ضل شي لنخسره ملينا. احلامنا كلها عم بتموت ولساها بزهرة شبابها عم تتاكل من وحوش، حتى الواقع عابا بحقدهم دمروا الواقع دمروا الاحلام. 5 سنين عشناهن نسونا شو يعني سلام. ليش هيك يا ربي ما عاد النا غيرك؟ خيي بدك تعرف شو في جرب اسأل ضميرك. كلهم وقفوا بوجهنا كلهم سكروا هالباب، تاري هالحلم طلع سراب. بتمنى لو تغرز اخر رصاصة جوا جسمي، بتمنى ارجع كل جمعة لزور بيت جدي. اشتقت للشام اشتقت لحمص لللاذقية، اشتقت اني امشي بالدبلان وسوق الحميدية، اشتقت لاسهر مع اولاد حارتي، لك حتى اشتقت للمتنا مع اولاد خالتي. ايه ما ايام راحت بعد ما حرقوا الشام، حرقوا ارضها حرقوا ترابها حرقوا كل شي بشكل عام. عم غني هالمرة بحرقة قلب بصعوبة كلام، عم غني عن واقعي وخيالي وعن الأحلام. هالغصة يلي سكنت فينا ماتت صارت حرقة، حرقة مع كل سوري بالبحر نسيوب غرقة. حاجي لسه عم نسافر لسه عم نقتل بعض، حاجي بس تذكروا لما كنا كلنا مع بعض. سوري يعني قلب طيب، سوريا قلب كبير، سوري يعني تقاوي المال وبيت والطعم الفقير. سوريا جامع جنب كنيسة نسيتو نحنا مين، سوريا الامل فيها من شام الياسمين. 2016 عم حس فيها الامل، عم حس رح نرجع نحب بعض نرجع بالزمن. وهيك بتكون خلصت قصة 5 سنين، قصة غصة ساكنة فينا كلها آنين. بدعي لربي تكون سنة خير علينا أجمعين وتخلص الحرب ونرجع آمنين. أحلامنا كلها عم بتموت ولساها بزهرة شبابها عم تتاكل من وحوش، حتى الواقع عابا بحقدهم دمروا الواقع دمروا الأحلام. 5 سنين عشناهن نسونا شو يعني سلام. ليش هيك يا ربي ما عاد إلنا غيرك؟ خيي بدك تعرف شو في جرب اسأل ضميرك. كلهم وقفوا بوجهنا كلهم سكروا هالباب، تاري هالحلم طلع سراب.